تجي ماشي ما تجيش الماكله، بصح الكمية والنوعيه ماهيش متوفره. دروك مثلا اذا عنده 50 عسكري في كتيبة غادي يرسل ماكله تاع 10 تاع الناس، ولا عنده ماكله تاع سمانه غادي يرسل ماكله تاع سمانه، يرسل ماكله تاع يومين. هما غادي هذوك العسكر غادي يجوعوا، خاطرش مناطق معزولة ومناطق مقطوعه. واش يديروا؟ غادي يولوا يتصلوا مع المهربين، قال ودي يجيبوا لنا الماكلة باش ناكلوا. هذه راني نديها، غادي نشهد بها امام الله، ما غاديش نقول نزيد على واحد. ولا وصلت حتى المهربين ولاو يوكلوا المراكز المتقدمة تاع وحدات حرس الحدود، يوكلوهم. وما كي ولاو يوكلوهم بالمنطق، غادي يجي فايت المهرب هذاك رافد السلعه، ما على بالش كاع واش فيها هذيك السلعه، غادي يخليه يفوت. تباعت الحدود، ولات الحدود هكا مبيوعه بالهاتف النقال وبالماكله بالساندويتش والدخان. تباعت الحدود. حنا كمروحيات كي نجوا خارجين وصلت كاين ناس من داخل من خاطرش حنا راهي كانت عندنا وحده كبيرة فيها سرية امن طرقات، فيها وحدات الصاعقه، وفيها واحد السرب الجوي 512 حرس الحدود. تطير المروحيه يبداو يعيطوا لبعضهم بعض في التليفون، قال فلان خرجت المروحيه اللي تصور، يحبسوا يديروا pause حتى المروحيه ما غاديش تقعد نهار complet في السماء، تعاود ترجع المروحيه، عاود يكملوا النشاط. شحال تقعد انتم المروحيه، شحال تقعد في السماء اقصى تقدير يعني؟ اقصى تقدير عندها 3 سوايع، 4 سوايع maximum. ومن بعد تعاودوا تنزلوا، واش يصرى بالقضية في الطريق من بعد؟ تتباع الحدود، تباعت الحدود. الحدود هي مبيوعه من ما عند قائد المجموعه، تلقاه lieutenant-colonel ولا يتفق مع البارونات في الوسع، قال المنطقة الفلانية راني نبيعها لك، يعيط للقاده تاع الكتائب تاعه، اذا كانوا في صفة راهم يبدلوا المراكز تاعهم ولا يبيعوا المخطط تاع الحراسه. ما كانش كيما هكا يقطع عليهم المؤونه، يقطع عليهم المؤونة automatiquement. هذا قائد الكتيبة واش يدير؟ اللي يوكل العسكر تاعه. كيفاش يوكل العسكر تاعه؟ يتصل مع البارونات الصغار هذوك اللي ساكنين حدا الكتائب، قال اسمع، قال راك تخدم انت، راك تدي للتونسي وتجيب مع تونسي، قال العسكر تاعي ها واش خاصو واش خاصو واش خاصو، يجيب له مازدا ولا هيليكس فيها خضرة وفيها لحم وفيها كذا وفيها كذا، يوكلهم. ومن بعد هذاك البارون هذاك يولي يصول ويجول داخل خارج، ما على بالك واش دخل، ما على بالك واش خرج، ما على بالك بوالو. وصلت ناس دخلت الكرتوش، دخلت البارود، دخلت كاين اللي باغي يدخلوا حتى البقري دخلوهم، شاحنات كبار دخلت وخرجت. وهذه هي الديوانه تاكل والدارك ياكل و la police تاكل.